في هذا الجزء سوف نتعرف على كيفية تطوير نظم الحاسب. ويتم تطوير أغلب مشروعات نظم المعلومات على مراحل، وهناك عدة طرق لتعريف مراحل تطوير النظم، ولكن بشكل عام سوف نجد أن المراحل الأساسية لتطوير أي نظام تمر بأربعة مراحل، وهذه المراحل هي دراسات الجدوى، والتصميم، البرمجة، التطبيق. أولاً، دراسات الجدوى. في هذه المرحلة يتم حساب تكاليف إنشاء النظام، كما يتم تحديد هل سوف يتم الحصول على النتائج والمكاسب المرجوة من هذا النظام أم لا. ثانياً، يتم تحليل احتياجات مستخدمي الحاسب، وعادة ما يقوم بهذه المهمة محلل النظم المحترف، حيث يقوم بالاستفسار عن رؤية المستخدمين للنظام والمهام التي سيقوم بها، ثم يقوم بوضع الخطة المتعلقة بكيفية تنفيذ ذلك من خلال نظام فعلي يعتمد على الحاسب. ويقوم المبرمج بعد ذلك بأخذ المواصفات من محلل النظم، ثم يعمل على تحويل هذه الخطوط العريضة إلى برامج حاسب فعلية. وبعد انتهاء عملية البرمجة يجب أن تجرى عملية الاختبار لهذه البرامج، كما يجب عرض هذه البرامج على المستخدمين للتأكد من أن البرامج تفي بمتطلباتهم على الوجه الأكمل. وأخيرا تتم عملية التطبيق، والتي يتعرف خلالها المستخدمون على النظم الجديدة، وعادة ما تتخللها فترة تدريب. وبعد أن يبدأ المستخدمين في استخدام النظام الجديد، من الممكن أن يطالبوا بإضافة تعديلات على هذا النظام،